بسم الله الرحمن الرحيم وما أنفقتم من نفقة أو نظرتم من نظر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي وإن تكفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر سيئاتكم والله بما تعملون خبير ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما توفقوا من خير فلأنفسكم وما توفقون إلا ابتغاء وجه الله وما توفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين أحسنوا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التحفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس وإن وما تنفكوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم فلهم أجرهم إن عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون